عايزك بقى تركز معايا في الفيديو ده. عندك مكنه شارب او مكنه كيوسيرا او 4035 او مكنه زيروكس او ايا كان نوع المكنه. عايزك تعرف المعلومه المهمه دي جدا عشان ما تقعش في المشكله دي، لان في ناس ما بتقع فيها لسه مش فاهمين الموضوع دوت، وللاسف بيقعوا في مشاكل كبيره وبيحتاجوا صيانه للمكنه من اول وجديد بسبب الخطأ الشائع دوت. لما يكون عندك مكنه وانت مثلا لسه جايبها وحاطط فيها نوع حبر، يعني انت دلوقتي عندك علبه الحبر دي وحاطط فيها نوع حبر ايا كان بقى، انتجرا، نوع حبر عادي، ايا كان. اوعك تفكر ان انت تجيب نوع تاني تحطه في علبة الحبر. الكلام ده كله بيمشي على ايه؟ على الشارب والزيروكس والكيوسيرا والريكو وكل الانواع. اوعك تفكر يكون عندك علبة الحبر في المكنة محطوط فيها حبر وتجيب نوع تاني مختلف تقوم جاي حاطه في علبة الحبر، يعمل معاك ارضية سودا على طول. تبص تلاقي الصورة بقت الارضية بتاعتها سودا. فاوعك تقع في الخطأ دوت. الحل الصحيح ان انت تعمل ايه؟ تخلي علبة الحبر لحد ما تفضى خالص. علبة الحبر اتأكدت ان هي فضيت، والكلام ده برده في كل المكن، اتأكدت ان هي فضيت خلاص تمام، بقوم جاي فاتح المكنة ومطلع علبة الحبر وحاططها على جنب. والمكنة بردك هتشتغل معاك بردك على كل الانواع. المكنة هتفضل شغالة معاك طبيعي جدا. تفضل مخلي المكنه لحد ما تديك ادنج تونر خلاص، اللي هي تقول لك انا عايزه علبه الحبر، فتبدا ان انت تملى علبه الحبر بتاعتك بالحبر الجديد، وتتاكد ان اللي فيها ما فيهاش اي نقطه حبر من القديم. يعني كمان انت تنفخها ببلاور بحيث ان انت تفضي اي نوع حبر منها. تتاكد ان هي فضيت تماما خلاص، انا ما عنديش هنا في العلبه دي اي نوع حبر. وبعد ما بشيل علبه الحبر كده بقفل الجهاز وبدوس نيكست تمام، واخليها تشتغل بحيث انها تشد الحبر كله اللي في تانك الديفولبر، هي وبرضك الكيوسيرا الكبيره والشارب وايا كان نوع المكنه، تخليها تشد كل الحبر اللي موجود فيها. وبعد كده بتملى علبه الحبر بتاعتك بعد ما طبعا بتنفخها من اي حبر قديم، وبتقفلها كويس. وتقوم اول ما تديك ادنج تونر ان هي عايزه علبه الحبر خلاص، تبدا ان انت تحط لها علبه الحبر بتاعتها بالحبر الجديد تمام، بعد ما تتاكد ان هي خلصت من الحبر كله. تبدا ان انت تشغلها، هتطلع معاك الصوره كويسه. انما انت لو علبه الحبر فيها شويه حبر صغيرين كده، قمت انت جيت حطيت عليها حبر من نوع تاني، لو حتى الحبر اللي انت حاطه دوت نضيف انضف من اللي فيها، برضك هيعمل معاك ارضيه سودا في الصوره. هتبص تلاقي الصوره طالعه فيها ارضيه سودا وبيبقى منظرها سيء جدا. وطبعا هتحتاج لمهندس صيانه او فني مكن تصوير بحيث ان هو يجي ويفك لك التانك وينضفه لك، وهتخسر حبر وطبعا وهتخسر حاجات في المكنه. فاوعك تقع في الخطأ دوت. وعايزك تعمل اشتراك في القناه وتصلي على النبي ولك للفيديو. وان شاء الله لو عوزت اي حاجه تكتب لي في التعليقات، انا مثلا عندي عطل كذا او عندي مشكله في الصوره كذا، وانا ان شاء الله هساعدك باذن الله. السلام عليكم.